السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا جهاد الكوكي من ذا اي تشانل. اليوم باش نفسر التيورين دو كانيلي شنيا نعملو بيها وفاش نستحقوها بالضبط. التيورين دو كانيلي تتقسم لحاجتين: ترانسفورماسيون توال تريانجل، ترانسفورماسيون تريانجل اتوال. معناتها يبدا عندنا دي ريستونس على شكل اتوال نبدلهم تريانجل، والا العكس بالعكس. نحنا كيفاش باش نسهلو السيركوي؟ نبداو باش نفهمو ترانسفورماسيون اتوال تريانجل. الترانسفورماسيون اتوال تريانجل يبدا عندنا دي ريستونس كيف هكا، نجيو نبدلهم كيف هكايا، ومن غير نبدلو معناتها الريستونس الموجودة اونتر لي بورن. مثلا اونتر لي بورن ا اي بي كي نقيسو الريستونس نقيسو الريستونس نتاعنا نلقاها معناتها هي نفسها هنا في التريانجل. دونك من خلال تبدل كيفاش بالضبط نخدموها؟ نجيو ناخدو كيف هكايا سيركوي فيها تريانجل، معناتها ناخدو كيف هكايا نجيو اونتر لي بورن ا اي بي نبدلوها ريستونس ونبداو ثما ريستونس هكا نسموها، مادام عندنا ا بي نسموها ار سي غران ار سي. نجيو كيما هكايا اونتر لي بورن ا اي سي نعملو زادا ريستونس اخرى نسموها ار بي، و اونتر لي دو بورن هذا بي و سي كالعادة زيد نعملو ريستونس اخرى نسموها كونتر ا. كيفاش باش نحسبوهم الار سي والار ا والار بي؟ سهل ياسر. نجيو ناخدو كيما هكا باش نحسبو ريستونس اول وحدة الار ا ايكال الار ا. كيفاش؟ لي دو ريستونس محطين باراليل مع الار ا اللي هما ار بي و ار سي، نضربهم في بعضهم ونقسمهم مع الار ا الاخرى المقابلة اللي مغاديكا ار بي فوا ار سي نقسمهم مع الار ا بلوس تبقى نعمل الار بي بلوس واحدة أخرى ار سي. سهل ياسر. معناتها نضربهم في بعضهم نقسمهم على ار ا وبعديكا نجمعوهم الزوز. باهي نعطيك توك تحسب الار بي. الار بي نقول قاعد كيفاش نحسبوها، نفس الفازة كيف هي تيرين طبق على دي ريستونس ثلاثة كيف الار بي اللي هي ار ا فوا ار سي نقسموها على الار بي على ونزيدو نجمعو معاهم الار ا والار سي. معناتها كيفاش ار ا فوا ار سي على الار بي بلوس ار ا بلوس ار سي. نفس الفازة كيف تعمل ار سي. باش نحسبو الريستونس غران ار سي قد نلقاها شعبنا ار ا فوا ار بي سور ار سي بلوس ار ا بلوس ار بي. سهل على الاخر. معناتها هاك حسبناهم اسهل منو مفماش. تحصل نتأكد على هذا ما هو الريزلت نتاعنا. نجيب تويكا نشوفو ترانسفورماسيون من تريانجل لتوالد. عندنا ترانسفورماسيون هكايا سيركوي كيف هكايا في تريانجل باش نبدلوه نسهلوه معناتها نردوه في توال كيف هكا. سهل ياسر. ناخدو السيركوي كيف هكا نجيو هوني باش نعملو ريستونس هكا وهوني ريستونس اخرى وهوني ريزيستونس اخرى باش نسموها. هذي هي انتر ا والبي وفي البوان سي نسموها بيتي ار سي. هوني انتر البي و سي وفي البوان ا نسموها بيتي ار ا
وهذي entre ال A و C باش نسموها بوتيت ال B. الكالكول نتاعهم كيف يجي سهل ياسر. بوتيتير A égal لي دو ريستونس اللي على جناب على اليمين وعلى اليسار نضربهم في بعضهم ونقسموهم على سم دي ريستونس. معناتها عندنا ال R A بينات ال RC و ال RB معناتها عندنا فوا RB فوا RC نقسموها على السم دي ريستونس اللي هي RA بلس RB بلس RC. سهل على الاخر. هنا تعطيتها اللي بعدها اللي هي RB بيتي RB قد باش نلقاها طلعوا بعضنا كالعادة. عندنا RA فوا RC sur somme des résistances اللي هي RA plus RB plus RC. نجي من على الريزيستانس اللي بعدها اللي هي RC. كيفاش نحسبوها؟ RC est égal RA fois RB على شكون؟ على السم دي ريزيستانس اللي هي RA plus RB plus RC. على فكرة قبل ما نعملو ترانسفيرماسيون لي سيركوي كيما كاين هذم الكل يتفسخو. معناتها لي سيركوي اللي بقاو الكل نفسخوهم. معناتها هذا ال RA هذي اللي حسبناها تتفسخ ال RA هذي تتفسخ تنحاها نسمى نحيصها هنا نحيوها والريستونس RB كيف تتفسخ. معناتها في سيركوي في الريال نحيوها جملة معناتها تولي عندنا سيركوي كيما كاين. والRC كيف تتنحى يبقى عندنا سيركوي كيما كاين. باهي هاذيك مادام فهمنا ليطوال و تريونغل نعملو بيتي اكزومبل معناتها الناس الكل باش تفهم. باهي اكزومبل عندنا سيركوي كيفما كاين يقول قال باش نحسبو ريزيستونس ايكيفالونس. كيف باش نحسبوها ريزيستونس ايكيفالونس بالضبط؟ نسموهم من هنا مثلا اف نغوش نسموه اف بوان هادي نسموهم مثلا سي هاكا هي نسميو رجع على سي باش نحسبو ريزيستونس ار اف سي. كيف باش نحسبوها؟ تغسل السيركوي فيما كاين تقول ريزيستونس ايكيفالونس منجموش نحسبوها ماهوش باراليل خاطر صعيبة ياسر. نجيو للسيركوي كيفما كاين نقولو نبدلوها الريزيستونس هادي عندنا ا بي سي نعملوها هي توكا نشوف فيها كيفما كاين على شكل تريونغل. الريزيستونس هادي نجمو نبدلوها هكا نكون على شكل تريونغل نبدلوها من تريونغل لليطوال. نجمو نبدلو من الجهة هذي ا بي سي والا ا بي اف كيف ما فماش فرق معناتها. باش تبدلو الريزيستونس انهم نخدم بيهم هكا هو يبقى كل شيء كيف. نجيو كيفما كاين ريزيستونس سونترال هادي نعملو ريزيستونس جديدة هنا ومن هوني شو اللي عندنا ريزيستونس جديد كيف ومن هوني زادا شو اللي عندنا ريزيستونس جديدة. نجيو كالعادة كيف قلنا نسميهم هون نسميهم مثلا هي تبع البوان بي نسموها غران بي ار بي هذي نسموها ار ا وهذي نسموها ار سي. باش نحسبو الار ا ايكال طلع معايا ار ا من تريونغل ليطوال شقولنا نعملو نضربهم زوج في بعضهم استغفر الله يا ربي. من تريونغل ليطوال نضربهم زوج في بعضهم
وبعديك نقسمو على السوم ديال ريستونس معناتها ار ان فوا ار دو سيغ ار ان بلس ار دو بلس ار تروا. جات نسألها ار ان فوا ار دو سيغ ار ان بلس ار دو بلس ار تروا. سهلة مسالاش غير برك ركز فيها معناتها باش ما تغلطش. نجيو ريستونس اللي من بعدها اللي هي ار بي. كيفاش نحسبوها؟ اللي هي ار ان فوا ار تروا ار ان فوا ار تروا سور somme des résistances اللي هي ار ان بلس ار دو بلس ار تروا. باش نحسبو هكا ار سي ايكال كالعادة ار سي اونتر شكون ار دو ار تروا ار دو فوا ار تروا sur somme des distances اللي هي R1 plus R2 plus R3. صاي كملنا السيركوي. تاو كشني نعملو بالضبط بعد ما نكملو لازمتنا نحو لي السيركوي هذيما الكل باش يتنحو. نعملو لابليكاسيون نيميريك. خليت هكا الفالور نتاعها باش ما ننساهمش بعديك نعطيو نفسخهم. كي نشوف باش نخدمو لابليكاسيون نيميريك قداش نلقاو ايكال R1 فوا R2 30 في 40 اللي هي 700 على 30 مع 40 مع 50 اللي هي 120. باهي هذي قداش نلقاها R1 فوا R3 R1 فوا R3 30 في 50 اللي هي 1500 على قداه كالعادة صام ديال ريستونس اللي هي 120. نجيو ناخدو ال RC اللي هي شقولنا R2 فوا R3 40 في 50 اللي هي 2000 على 120. هادي كان الريزلتا نتاعنا مثلا كملنا السيركوي ولا عندنا سيركوي كيما هكايا. وبعديك نحسبو ريزيستونس ايكيفالونس اللي هي ار اف سي اللي هي عبارة على شناهي شولا عندنا في السيركوي في الاخر عندنا ار معاها ار ا الكل باراليل ار بلس ار بي هذم مع بعضهم باراليل. نكتبوها كيما هكايا نكتبو ار بلس ار ا لي دو باراليل لشكون للار بلس ار بي ونزيدهم شكون اللي بقات اللي هي ار ا لا استغفر الله يا ربي اللي هي ار سي اخر واحدة. هذي نخدمو كيما هكايا عندنا ريستونس باراليل نضربوهم في بعضهم ونقسموهم على بعضهم على السوم تاعهم معناتها تولي عندنا ار بلس ار ا لي دو فوا ار بلس ار بي سور السوم تاعهم الكل اللي هو 2 ار بلس ار ا بلس ار بي هوني بلس مننسوش الار سي. وهكا كملنا السيركل نتاعنا وحسناه وسهلناه باش نجمو نحسبو ريزيستونس ايكيفالونت. ان شاء الله نجم نكون فسرت لكم هذا الكل معناتها وربي يوفقكم في لي زيكزامان تاعكم وكل شيء.